المروك خير منا. المروك يا ربك ولات ماريكان، المروك ولات ماريكان، المروك، والجزائر تقول عليها طالبان يا رب. الجزائريين ما يقبلوش هذه الهضرة، ولكن أنا نقولها بكل صراحة: أعظم الفواكه عرفناها كي تحلت الحدود في 88. النهار اللي تحلت الحدود بين الجزائر والمغرب في 1988، بين الشاذلي بن جديد رحمه الله والحسن الثاني رحمه الله، عرفنا اللوز، عرفنا ال noix de cajou، عرفنا الدلاع، عرفنا البطيخ. احنا ما كناش نعرفه. أيتها المرأة المغربية، أيها الأب المغربي، أنجبوا أنجبوا أنجبوا، فوالله ما تنجبونه على هذه الأرض العظيم. فيا أيتها المغربية، ولدي وكثرينا من الأولاد، الله يجازيك بالخير، لأنك راكي تولدي واحد الشعب طيب. ويا أيتها المرأة الجزائرية وأيها الأب الجزائري، حسنوا تربية أولادكم ولا شربوا موانع الحمل، فراكم بهدلتوا بينا. موانع الحمل تسوى أورو واحد، فشربوا موانع الحمل ولا ربي التربية مليحه. راكم بهدلتوا بيا، بهدلتوا بيا. انا عدت نتكلم مصري باش الناس ما يعرفونيش جزائرية في وسطهم. انا عدت نتكلم مصري يا عباد الله. انا عدت نقول كاين حاجة اخذتكم حاجة يا باشا باش الناس ما تفهمش اني جزائريه، لانه هذا الرخص اللي شفناه يبهدل. فالله يرحم والديكم، يا تحسنوا التربية يا تشربوا موانع الحمل. الله يقطع عليكم الانترنت، بهدلتوني. هذا واش راح نقول. وين هذه؟ تونس هذه؟ المغرب، المغرب.